اسعار الذهب طالعه لفوق. طب وبعدين هنشتري ولا نبيع ولا نقفل على نفسنا ونبطل نفكر؟ الفيديو ده في كل اللي محتاج تعرفه عن توقعات الذهب في ال3 شهور الجايه. ولو مستني المفاجآت خلي الفيديو ده شغال للاخر وهتعرف الحقيقه الكامله. ولو مهتم بالمكسب ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك التحديثات اول باول. صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام ويلا نبدا مع بعض. دلوقتي يا معلم سعر الذهب بقى عامل زي القطر السريع، كل يوم بيعدي المحطه اللي قبلها والناس كلها واقفه بتتفرج عليه ومش عارفه تلحقه ولا تستناه في المحطه الجايه. السؤال الكبير بقى، هل هيكمل الطلوع ولا في مفاجآت؟ خليني اقول لك الاخبار الحصريه وانت قرر بنفسك. في الاسبوع اللي فات بنك ANZ قرر يلعب دور العراف وقال لك الذهب هيعدي ال 3100 دولار للأونصة خلال 3 شهور، ولسه مكمل وقال بعد 6 شهور هيوصل ل 3200 دولار. يا سلام، يعني احنا كده في صعود رسمي مش مجرد نزوة وخلاص. طيب والأونصة مش لوحدها اللي بتطلع، عندك صناديق الاستثمار المتداولة في الذهب بقت شغالة زي المكنة، وارتفع حجم التدفقات النقدية فيها للأسبوع السابع على التوالي ووصلت ل 32.7 طن ذهب. يعني الحيتان الكبار بيشتروا واحنا الصغيرين نقعد نتفرج. نرجع بقى على مصرنا الحبيبة، والأسعار كل يوم بتخلينا نسأل هو احنا بجد في فيلم رعب ولا دي حفلة مفاجآت؟ دلوقتي عيار ال21 بقى ب4280 جنيه، وعيار ال24 خلاص بقى ب4891 جنيه، وعيار ال18 بقى ب3669 جنيه. يعني حتى العيار الخفيف ما عداش علينا مرور الكرام. طيب الجنيه الذهب ولا كأنه جنيه، بقى ب34,240 جنيه. يعني اللي كان شايله من سنين دلوقتي ممكن يبيع ويشتري عربية مستعملة ويركب فيها تكييف وهو مبسوط. طيب تعالوا كده نشوف تحليل السوق بعد كده اكلمكم على التوقعات. ليه كل ده بيحصل؟ بكل بساطة العالم كله في حالة توتر تجاري وسياسي، وترامب الراجل اللي مش عارف يهدى عامل حرب تجارية مدمرة، وبسبب ده الناس بقت خايفة والبنوك المركزية بتشتري الذهب عشان تأمن نفسها، وده اللي بيخلي الأسعار تطلع أكتر وأكتر. وده مش كل حاجة، في عوامل تانية زي تخفيف السياسة النقدية من البنوك المركزية الكبرى، واللي معناها ببساطة إن الفلوس في السوق بقت كتير والناس مش لاقي حاجة تأمن بيها نفسها غير الذهب. وطالما البنوك بتشتري يبقى الذهب مكمل وطالع في سعره، واللي ناوي يستثمر ما يستناش لحد ما السعر يبقى أغلى من كده. بالنسبة بقى للتوقعات، بصراحة كل مؤشرة بتقول إن الذهب مش ناوي ينزل قريب، واللي متردد إنه يشتري لازم يحدد موقفه بسرعة. لكن السؤال الحقيقي بقى، هل في مفاجآت ممكن تخلي الأسعار تهبط أو تنزل فجأة؟ هنا بقى الكلام المهم واللي هجاوبك عليه بالتفصيل في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. متنساش تتابعنا عشان تعرف كل جديد. وفي حاجه لازم تفكر فيها، هل الاستثمار في الذهب هو الحل الوحيد ولا ممكن يكون في فرص تانية تحقق لك مكسب اكبر في وقت اقل؟ الموضوع ده كبير وهنفتحه قريب، فخليك متابع عشان تعرف امتى تتحرك صح. وصلت معايا لحد هنا يبقى لازم تعمل شير للفيديو وتقول لي رايك في التعليقات. تستاهل تشوف اخر فيديو موجود قدامك على الشاشه لان فيه معلومات مكمله هتساعدك برضو تاخد القرار الصح. اشترك في القناه، فعل الجرس، ولحد ما نشوفك الفيديو اللي جاي ان شاء الله خلي بالك من دهبك وما تبيعوش بالرخيص.